تابل وكاو يليفيت واحد نورمالمون يليفيت باش يرقد على ظهره با بلوس. عندنا دو كا معناها في الفامي، بيرسون في الكارونتين وبيرسون في السانكونتين وعندهم نفس الفورم وكيف كيف. En fait, l'apnée du sommeil هي كيف يتقلق العبد في النوم ولا يحس روحه تخنق, genre il peut même pas respirer, disons pendant quelques secondes هكا, et je pense que c'est dû au surpoids ولا peut-être une inflammation des amygdales. وفي العادة تجي العباد الكبار معناها rarement chez les jeunes. أنا par exemple j'ai 26 ans et ça m'arrive seulement en cas de fatigue معناها je pense qu'il y a rien de grave, juste هكا on évite النوم بالمعوج ولا على ظهرنا. Bon, l'apnée de sommeil هي situation تصير العبد وقت اللي يرقد, que ce soit في النهار ولا في الليل. Bon, en général في الليل هي الأسباب نتاعها en général هما الألكول, الدخان, surpoids, الفاتيغ. Donc personnellement أنا j'ai 25 ans وتصير لي ساعات مش فريكامون الحقيقة كي نبدا تعبة معناها. باهي كنا نسمع في مختلف الاراء. دكتور كان فما حاجه تقالت غلطه بطبيعتنا تنحاولوا نصلحوها من هنا حتى يكشل الاربعه نتاع العشاء. جست نعاود نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو انقطاع التنفس اثناء النوم. دونك مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 الفات. ديجا احنا دكتور نفسروا ايش معناها انقطاع التنفس اثناء النوم. شكرا. ان فيت هو في الليل عده مرات الانسان يولي ما عادش يتنفس, يتخنق, وترجم تدوم 15 معناها 10 لحظات او 15 او 20 لحظه, ساعه ترجم تدوم حتى دقيقه. اوكي, ومن بعد يعاود يجبد النفس بالقوي. معناها فما انقطاع في التنفس, ومن بعد يولي يجبد كما نقولوا احنا شخره كبيره, يجبد بالقوي الهواء, وتتعاود عدة مرات في الليل. تنجم تكون 100 200 300 500 مرة 600 مرة في بعض الأحيان. وتنجم تكون شوية بالكل. معناها لازم نعرفوا اللي بكلنا راهو فما إمكانية كما قالت أخت الساعة, وقت واحد إنسان تعبان ينجم يشخر, مش ناس الكل تشخر, ما وقت تعبان سيفريك الإنسان ينجم يشخر شوية. أما في وقت معناها نقصد مش على طول الليل, ومش الليالي الكل معناها. دونك سي نورمال كو نعملوا كيلكو زابني احنا في الليل, مي اقل من 5 اون جينيرال, اقل من 5 في الساعه. العباد اللي عندهم ابني دي سومي هما اللي عندهم اكثر من 5 من الساعه, او اكثر من اون جينيرال فوق العشرة, وتكون حاجة متوسطة وقت يكون عنده تقريبا في 15 20 هذاك, وفوق 30 في الساعة, 30 مرة في الساعة, يتولي عنده أبني دي سومي معناها سيفير قوية برشا, يلزمها ان تريتمون سبيسيفيك. باهي توا براتيكمون العباد الكل كي جينيرالمون تقولوا توقف النفس في النوم, جينيرالمون يجبدوا كان الشخير. اسكو الشخير هو بيدو انقطاع التنفس أثناء النوم ولا هو عارض من الأعراض؟ الشخير هو عارض من الأعراض. تقريبا نجم نقولوا 10% نتاع العباد, 10% معناها 10% نتاع العباد اللي يشخروا يعملوا ابنية السومي. دونك الشخير هو يجم انسان يكون عنده شخير وما عندوش ابنية السومي. اما فما حوايج اخرين, عوارض اخرين هما اللي ينبهونا ونقولوا علاش الواحد اول حاجه وقت الشخير يكون غير عادي, معناها تو لي جور, معناها كما قلنا الساعه اللي معناها تو لي جور, كل يوم كل ليله في الليل يشخر, والشخير نتاعو ساعات قوي وساعات ينقص. معناها الشخير إيريغولي, مرة تتقوى معناها الشخير يتقوى بالكدا, ومرة ينقص معناها يضعف شوية, وساعة يعمل شخرات كبار يجبد النفس بقوة. دونك هذوما يجم الإنسان اللي بحذاه الإنسان اللي يشخر يجم يعرف شوية فماشي ديزابني معناها. وساعات حتى اللي بحذاه اللي يرقد بحذاه ساعات يلاحظ أنه ينقطع الشخير ضربة واحدة, ومن بعد يعمل شخرة كبيرة ويعاود يشخر بشويه. معناها ça veut dire que فما des apnées du sommeil. هكا الوقت il faut l'explorer. ولكن فما عوارض اخرى هي شنو؟ وقت يتقص علينا النفس اكثر من 10 لحظات, في بعض الاحيان ينقص الاكسجين معناها في الدم, على خاطر النفس ما عادش فما, وهيك الانقطاع المتردد في النفس
يعطينا عده معناها دي شوت دوكسيجين دون لو سون برشا مرات في الليل، وبشويه بشويه يجم ياثر على صحتنا، ياثر على القلب، ياثر على المخ. هذوما حوايج امبورطون لازمنا نعرفوهم. ثاني حاجه هو انه وقت واحد يعمل هذا تقطعات نفس في الليل، النوم نتاعو يقعد متقطع، ماهوش باهي معناها، يعني ما يشبعش بالنوم وحتى لو كان ما فاقش هو بالكل، ما يفيقش في الليل، اما نومه يقعد خفيف ومتقطع وفيه دي ميكرو ايفاي اللي ما يفيقش بهم هو. ووقت يقوم الصباح يلقى روحه كانه ما رقدش مليح، يحس روحه فاشل تعب في النهار. ساعه يجيه النوم، ساعه وقت يسوق في السياره او في موبيلات او حاجه تلقاه يجيه النوم، واللي ساعات وقت في الخدمه نتاعو يجيه النوم. هيك الوقت يلزم يقول علاش، فهمت؟ يلزم سي بوسيبل تكون عنده ابني دو سومي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه نجم نقولوا انه ساعات على لونغ معناها في بعض الاشهر وبعض السنوات يولي عنده تخوب لا ميموار، معناها ما عادش عنده معناها مشكله في الذاكره، وساعات الانتباه ينقص، معناها يولي وحسن يولي في بعض الاحيان يولي على اعصابه. فهمت؟ الصباح يقوم يخدم يولي في ساعه يعيط على العباد الى اخره. هكاك ساتيمواني الوغ قبل ما كانش. دونك ساتيمواني اللي بروبابلومون ومع الشخير مع الواحد يولي بروبابلومون فما ابنيه السومي. لازم نلاحظوا انه الابنيه السومي هذه تجم هي بيدها تعطي على طوال، تعطي دو ليبرتونسيون ارتيريال، معناها الضغط في الدم. ضغط الدم يطلع الدم كوز لابنيه السومي، على خاطر في الليل باش بقوه التوقف ويعاود يجبد. الجبده هذيك في الليل نتاع النفس تجم يعطيه دي بيك نتاع تونسيون، وبشويه بشويه تولي عنده تونسيون في النهار وفي الليل. هيك علاش لازمنا نردوا بالنا، و سي اون مالادي اسي سيريوز. تقريبا 5-10% نتاع المواطنين عندنا في العالم. باهي باش نزيدوا نشوفوا احنا منيش تجي هالابنيه سومي هذا ولا انقطاع تنفس اثناء النوم. دونك نعاود نفكركم اللي تنجموا تكلمونا على 31 380 الف. احنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل الاربعه نتاع العشيه، وموضوعنا اليوم هو انقطاع تنفس اثناء النوم. باهي كملوا مع بعضنا من توا حتى يكشل الاربعه نتاع العشيه. نمشيو نشوفوا دكتور بلوز او موان الاسباب علاش ينجم يصير الانقطاع نتاع التنفس اثناء النوم. خاطر جينيرالمون العباد يقول لك سيغتينمون مادام مربوطه بالنفس، سكو فما واحد عنده مشكله مثلا في رواريه، متقلق من رواريه بطبيعته، عنده يا ربو يا حساسيه. اسكو كاين هذوما برك ولا فما عباد اخرين ما عنده لابني دي سومي ما عندها حتى دخل في الرواري، ما عندها حتى دخل في الربو واللي البرونشيت كرونيك واللي اي حاجه، ما عندهاش دخل. المشكله هو انه تصير عند العباد، اكثر العباد اللي عندهم يكونوا عندهم وزن زايد. ما برشا عباد عندهم وزن زايد معناها دو سور بوا واللي دو لوبيزيتي، وتقريبا 60% نتاع العباد اللي عندهم اوبيزيتي يعملوا دو لابني دي سومي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لابني دي سومي تصير في ساعه قالت اخت انا عمري 26 سنه وما تجينيش لابني دي سومي على خاطر تجي كان الكبار. هذا ممكن نصلحه شويه باش نقولوا اللي تصير عند الصغار وعند الكبار وفي نامبورت كال اج تنجم تكون، على خاطر سا ديبون بوكو دو الفورمه نتاع الجراجم، سا ديبون بوكو فماشي زاد دي زاميكدال، الفورمه نتاع الوجه، سا ديبون دو السمنه، سا ديبون برشا عوامل فيزيولوجيه في بدننا اللي نجموا نعملوا لابني دي سومي. دونك ما نقولوش انا مازلت صغير ما تجينيش. دونك لازمنا ردوا بالنا في الحكايه هذه. داكور تنزيدوا ردوا بالنا اكثر في الموضوع نتاعنا باش نزيد نسالك شويه اسئله اخرين. جوست ما تبعدوش بعيدا على شعينا. رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل الاربعه نتاع العشيه. نعاود نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو انقطاع التنفس اثناء النوم. محاضر بحذانا دكتور محمد تركي، طبيب مختص في امراض الصدريه والحساسيه واخصائي في النوم. اذا كان عندكم اسئله في الموضوع ده تنجموا تكلمونا على 31 380 الفات. جوست ديجا دكتور نكملوا بلوز مع الاسباب ونفصلوهم هكايا بالكدا باش العباد اللي عندهم الحكايه دي يفهموا رواحهم اسكو عندهم والا ما عندهمش، خاطر ما جينيرالمون ما يفيقوش شويه يظهر لي باللي هما عندهم. كان العباد اللي دايرين بهم في الدار هما اللي نجموا يفيقوا اللي هو عنده المشكله هذيا. احنا الاكثريه العباد زاد يقولوا اللي عنده وزن زائد، واحنا في الوزن الزائد فما تصنيفات ديجا في الوزن الزائد. كيفاش نعرف اذا كان انا بصحتي ولا عندي وزن زائد ولا سمنه مفرطه باش نجم نفهم لي انا نجم تجيني المشكله هذيا والا لا؟ به برشا اسئله. هذا نبداو بالواحد كان تحب انت قلت لي حكايه السمنه. به الوزن الزايد. الوزن الزايد باش نعرفوا نبداو بالاخرانيه نشوفوا الوزن الزايد كيفاش نعرفوا. اي انسان يجم وحده يعرف كان عنده وزن زايد ولا يسوفي باش يوزن روحه ويشوف الطول نتاعو بالضبط.
دونك يكون عنده الوزن وعنده الطول بالمتر، معناها 1 متر، متر فاصل 70، متر فاصل 71، متر فاصل 80 مثلا. يشد لو بوا نتاعو اون كيلوغرام، مثلا نقولوا 60 كيلو، 70 كيلو يوز مثلا. لو بوا هذاك يقسمه على لا تاي او كاري. لا تاي معناها مثلا هو الطول نتاعو 172 مثلا، دونك 1.72 يعملها او كاري. دونك تشد البوا وتقسمها على 1.72 في 1.72. دونك on multiplie 1,72 fois 2 ونشدوا البوا ونقسموا عليه الواحد هذا. كيف تعرف بالضبط اذا كان عندك فوق 30 سكي سور tu es obèse، سكي سور عندك اوبيزيتي. اقل شويه نجم نقولوا شويه سور بوا، مي ماذا بينا معناها ديما اوتور دو 25 27 نجم نقولوا الواحد ما وصلش اوبيز. فوق 30 يولي انسان عنده سمنه، فوق ال 40 يتولي سمنه قويه برشا، مرضيه هذه نسميها بالضبط، يعطيك الصحه، يسموها سمنه مرضيه، يلزموا فريمون يداوي عند الطبيب هكا الوقت. اذا كان عبد ضعيف ما تجيهش لابنية سمي ولا تنجم تجيه؟ تنجم تجيه حتى ضعيف بالكل ينجم تجيه. هيك علاش قلنا مثلا عند الصغار مثلا ينجموا يكونوا في بعض صغيرات عمره 7 سنين 10 سنين سمين ينجم يعمل ابنية السمي، مي بعض الصغيرات اللي ماهمش سمان علاش عندهم يعملوا ابنية السمي؟ خاطر مثلا عندهم نظام مقدار كبار بالكدا، معناها اللوزتين اللوزتين كبار بالكدا، او خشمه مسدود برشا بالفيجيتاسيون اللي في خشمه، هذوما سورتو الصغير يعملوا 3 5 سنين. ويجم يكون في بعض الاحيان ضعاف، اما خلقيا عنده مالفورماسيون في وجهه، مثلا خشمه صغير شويه، ومعناها حاجه تشوه خلقي من نيسونس جينيتيك يجم يعمل بها لابنية السمي. هيك علاش لازمنا الصغيرات ديما نحطوا في بالنا، وديجا لي بيدياتر يعرفوها بالكدا الحكايه هذه، اللي الصغير يجم يعمل ابنية السمي. دونك اذا كان انسان لاحظ على صغيره وراقد انه ممكن عنده توقف نفس في الليل، يشوف سون بيدياتر واللي الطبيب نتاعو المباشر باش الوليدات ما نخليهمش بالابنية السمي، خاطر يكبروا تكبر معاهم و سي با اون بون شوز. اسكو العباد دكتور اللي يتكيفوا ويستهلكوا برشا كحول ينجموا يسبب لهم في انقطاع التنفس اثناء النوم؟ صحيح، هو مش يتسبب اما تزيد في نسميوه احنا سا اغراف لا سيتوياسيون، سيتادير كو ما هو عوامل خطوره، تزيد في الخطوره تكون ماش خطوره كبيره، تزيد الخطوره كبيره. علاش؟ على خاطر العباد اللي يتكيفوا تولي عندهم التهاب في الجراجم، اذا كان يعمل كيلكو زابني يجم يزيد لابني هذاك بالالتهاب اللي في الجراجم. كيف الوقت الانسان يشرب الشراب في الليل ويرقد تو سويت، ما هو الشراب يعطي شويه ارتخاء العضلات الكل، منهم العضلات نتاع الجراجم. دونك سا بو اغرافي يقوي، معناها يزيد لابنية السمي وقت تكون موجوده. هيك علاش نقولوا العباد الكل ما يلزموش دو بريفيرونس ما يرقدش، معناها جوست بعد ما يشرب يلزمو يقعد ساعتين قبل ما يرقد باش فهمت ينجم يتنحى الكل. اسكو فما امراض مزمنه كيما السكري باغ اكزومبل تنجم تزيد في احتمال انه العبد هذا يمرض بالانقطاع التنفس؟ هي ما تزيدش ولكن نلاحظوا اللي العباد اللي عندهم السكري تقريبا بين 30 و 40% عندهم لابنية دو سومي. هيك علاش يبعثوا لنا برشا مرضى من الحكايات اللي عندهم السكر. ثاني حاجه العباد اللي عندهم طونسيون سورتو تقريبا نجم نقولوا وقت انسان عنده طونسيون وما تحبش تريقل، تلقاه ياخذ في 2-3 دويات نتاع طونسيون والطونسيون تاعو ماهيش مريقله. اطباء القلب او الطبيب المباشر نتاع الطبيب المباشر نتاعو يبعثوا لنا ويحطوا في بالهم، عندهم في بالهم الحكايه هذه معروفه ياسر في الطب. تقريبا 80% من العباد 80% من العباد اللي عندهم طونسيون عاليه وما تحبش تركح وياخذوا في برشا دويات 80% نتاعهم تنجم تكون عندهم ابني دو سومي. دونك لي كارديولوج يسون تري سونسيبيليزي للحكايه هذه، كيما زاد الاطباء المباشرين يعرفوها الحكايه هذه ونتعاونوا معاهم ياسر باش نشوفوا لو تريتمون تاع الابنيه السميه هذه. والعباد اللي عندهم مشاكل في الغصه تقريبا 50% من العباد اللي عندهم ليبوتيرويدي، معناها الغصه ماهيش تخدم مليح، اللي تخدم برشا سي با ان بروبليم، مي وقت ما تخدمش مليح فما كيما اللودام يصير في البدن، الانسان يسمن شويه وتقريبا 50% نتاع العباد اللي عندهم الغصه
يعملوا دو لابني دو سومي، والتريتمون تاع الغصه في بعض الاحيان يصلح لابني دو سومي، مش ديما اما يجم يصلح لابني دو سومي. باهي، قل قائل العباد يمكن اللي تسمع فين نقول لك انا انت محسوب انا نشخر في النوم والا تسكر عليه شويه نفس في النوم، اسكو يلزمني نخاف؟ اسكو تنجم تصير لي مضاعفات خطيره من الحكايه هذه نتاع انقطاع التنفس اثناء النوم والا لا؟ المضاعفات تنجم تكون مش ديما، اما تنجم ما نعرفوش وقتاش تنجم تكون، معناها ساعات في ظرف عامين و5 سنين، ساعات اكثر. المضاعفات هو انه كما قلت لك الساعه انه تونسيون تقعد على هابطه في الليل، تولي عنده تونسيون اول حاجه. ثاني حاجه المضاعفات الثانيه وهامه انه ساعات تعمل جلطه معناها في المخ، خاطر الديفيرونس نتاع البريسيون والاكسجين ينقص، دونك سا بو انتريني جلطه في المخ. ثالث حاجه نجموا نكونوا زاد العباد اللي تصير جلطه في القلب وقت الانسان يتدخن برشا وعنده مشاكل في القلب، ساعات يعرفهم ساعات ما يعرفهمش، وتلقى انسداد صغير في شرايين نتاع القلب، يجم يكون بالمونك دوكسيجين اللي يصير في الليل يجم يعمل جلطه في القلب في بعض الاحيان. وخاصه الحاجه اللي نعرفوها المضاعفات ولات جديده هذه، جديده من قبل نعرفوها اما تو ولات موجوده برشا، هي الدقه الزايده نسميهم تروبل دو ريتم. تروبل دو ريتم الدقه الزايده في القلب في تقريبا 50% نتاعهم يجم يكون عندهم ابني دي سومي، ويلزمنا نداويوها، يلزمنا نداويو الابني دي سومي وقت عندك دقه زايده، على خاطر الدقه زايده ساعات ما تركحش بالكدا، معناها بالدويات الى اخره، كان ما تصلح لابني دو سومي. وثاني حاجه باش ما ترجعش، ساعات واحد يداويها الدقه الزايده وترجع، نعرفوها اللي هي ترجع فريكامون في بعض الاحيان. دونك هيك علاش يلزم نداوي لابني دو سومي باش ما ترجعش، على خاطر لابني دو سومي الفافوريز، معناها تزيد وتقوي حكايه الدقه زايده، هذوما اللي تروبل الريتم ولا ريتمي. انا جوست لقيت معلومه دكتور بارابور للكوفيد، اسكو العباد اللي عندهم ابني سوسيبتيبل اكثر من غيرهم باش يمرضوا بالكوفيد ولا باش تتعكر حالتهم في الكوفيد اذا كان مرضوا ولا ما عندهاش؟ لا هذه ما عندها حتى دخل في هذا ما تعرف جوجل فيه كل شيء. اي لا سي تري بيان، يعطيك الصحه. لا لازم باش واحد يعرف. باهي جوست نوصل للتشخيص دكتور، كيفاش يصير التشخيص نتاع انقطاع التنفس اثناء النوم، سورتو كي قلنا برشا عباد ما يفيقوش برواحهم اللي ما عندهم المشكله هذه؟ يعطيك الصحة. وخاصة فما حاجة حبيت نزيدها، هو انه لا سومنولونس، هذا النوم في النهار، العباد في بالهم راهو الانسان انه ما يرقدش في الليل، بون مي في النهار يرقد في العشية، يقيل ما كانش يقيل ولا يقيل، يرقد ساعة في الواحد. ساعات وقت يسوق يقول لك لا انا نسوق خاطر تعبان، لما يجيني نوم خاطر تعبان، لا على خاطر عندك ابني دو سومي. فما برشا عباد عندهم ابني دو سومي، دونك من عليك. هيك علاش يلزم فريمون الانسان اللي عندهم تعب في النوم، ومعناها تعب في النهار ويحس روحه في النهار ماهوش مفرهد، ويقوم يجيه سومنولون وتعب، يقوم الصباح تعب، معناها كانوا ما رقدش مليح، هذوكم سي تري امبورطون دو لي اكسبلوري. سيادتك حبيت تقول لي على لي اكسبلوراسيون كيفاش نعملوا؟ هو فما حاجه سهله ياسر، هو نعطيوهم اون جينيرال تسجيل كيما لولتير نتاع الدم ولا نتاع القلب، سي ان اولتير نتاع الريسبيراسيون والاكسجين، يعني انه نركبوا لهم اون تيت ماشين يجم وحده يلبسها في الليل، يتعدى ياخوها وفي الليل يلبسها باش نشوفوا عندوش لابني دي سومي هذه، معناها سي ان تروك سامبل او نيفو دو ني، واحده في الصباع باش نشوفوا الاكسجين، وكلكو هكا سبت صغار باش يلبسهم وحده في الليل وينحيهم الصباح، وبعد نعرفوا غدوه الصباح يجيب لنا لا ماشين ونعرفوا كان عنده لابني دو سومي ولا. فما في بعض الاحيان نعملوا دي زونجسترمون بلو كومبليكي، معناها النوم كامل سي دي زيلكترود نخليهم على الراس وعلى الخشم وفي الفم وساعات في السخين وساعات في الصدر، حاسيلو احنا والكا سا نو بيرمي دافوار بالضبط النوم نتاعو واللابني دو سومي قداش من وحده وشنو النوع نتاعها لابني دو سومي كل شيء. وثالث حاجه خاصه لي كونسيكونس نتاعها سور الاكسجين، اسكو مونك دوكسجين برشا ولا يتعاود برشا ولا يطيح برشا ولا، فوالا هذا هو سي تري فاسيل افير. واللي على اساسه باش نقرروا العلاج كيفاش يصير. يعطيك الصحه. اكزاكتومون، معناها فما كيما قلنا الساعه فما لي زابني ليجير، معناها خفيفه بالكل في الوقت، فما عباد اقوى معناها موديري، ماهيش حاجه كبيره ياسر، ما يلزمنا في بعض الاحيان نداويوها. وفما دي كا تري سيفير واللي سيفير اللي قواو ياسر، يلزمنا افيك مونك دوكسيجين، يلزم فريمون هكا الوقت نداويوهم معناها في بعض الاحيان بالكدا، معناها ما نخليوهمش
في الحاله هذيك. اسكو نجموا نستحقوا تدخل جراحي باش نرتاحوا من المشكله هذه نتاع الابنيه ولا لا؟ في بعض الاحيان خاصه عند الاطفال، في بعض الاحيان وقت فما عند الاطفال فما ليزاميغدال كبار نجموا نعملوا الجراحه. بالنسبه للكبار معناها الكهول في بعض الاحيان قله وين نجموا نعملوا جراحه وتمشي بالكدا يتحسن الانسان. اما توا ولاو برشا عباد سمان برشا، وممكن نجموا نعرفوا اللي حاجه 100% الجراحه نتاع السمنه توا ولات ماهيش موضه، هي ما نعرفوها من قبل. الجراحه نتاع السمنه هيك سليف يسميوها سليف ولا واحد هذاكم. جراحه السمنه تنجم تنحينا لابني دو سومي، اما وقت تكون سمنه مرضيه دونك يلزم الاطباء يجتمعوا ويتفقوا اللي ممكن نعرفوا وقت تعمل العمليه هذه تنحى لك لابني دو سومي. دونك بخلاف الجراحه نتاع السمنه اسكو فما جراحات تخص الحلق والا؟ فما جراحه تخص الحلق الحلق وخاصه ساعات الانف، فهمت وقت يكون اعوجاج في الانف كل شيء. مي بور لي كا كي نو سون با سيفير، لي كا موديري، ياك علاش احنا ديما على اتصال مع الاطباء الانف والحنجره باش نعرفوا بالضبط مع بعضنا شنو ما لي كا اللي يجي معاهم جراحه وشنو ما لي كا اللي الجراحه ما تمشيش معاهم بالكدا. دونك الطبيب انف والحنجره هو اي انسان عنده لابني دو سومي نبعثوه يعمل اكزامان ورال عند طبيب اخصائي في الواحد، خاطر باش نعرفوا فماشي معناها حاجه تسد في الانف او في الجراجم اللي تنجم نصلحوها. جوست سؤال اخير، ما بين الحاجات اللي لقيت انا على جوجل نجم نحطوا غوتيير هكا كلاباراي دونتير باش ما تخليش اللسان يرجع بالتوالي وتصير مشاكل. صحيح فما امكانيه، مي سي دي كا تري بارتيكولير ماهوش موجودين ياسر، اما يلزمنا دون سيرتان كا نعملوهم ونتفقوا مع الاطباء نتاع السنين، خاطر يلزم هما زاد يدخلوا في الحكايه ونتفقوا اللي فما انسان فما معناها المريض يجم يستعملها ولا يجم يستحملها ولا وتنجم ما تعطيش مضاعفات وتحسنوا ولا. دونك هذا مهم. اما بور لي كا تري سيفير فما ماسك نرقدوا به في الليل ويعطي الهواء بقوه، مش الاكسجين، ما يعطيش الاكسجين، يعطي الهواء بقوه، معناها ان بتي كومبريسور ميديكال كي دون دي لير كومبريمي للخشم باش نجموا نتنفسوا مليح. هذوما بور لي كا سيفير، لي كا القويو ياسر اللي يلزمنا نحسنوهم. باهي يعطيك الصحة دكتور، الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل الأربعة بتاع العشية. موضوعنا اليوم هو انقطاع التنفس أثناء النوم. محاضرة بحدنا دكتور محمد تركي، طبيب مختص في الأمراض الصدرية والحساسية وأخصائي في النوم. إذا كان عندكم أسئلة في الموضوع هذايا مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. هجر الحنيشي تستنى في مكالماتكم 31 380 ألف. إيفام أحلى راديو. نبدأ مع أول تليفون من قفصة، معنا محمد. مرحبا بك محمد. الو السلام عليكم. مرحبا سيدي تفضل. وبيك اللي عايشك يعطيكم الصحة ومشكورين على البرنامج وتحياتي للدكتور اللي كنت كل السامعين إذاعة إيفام. مرحبا مرحبا. وبيك عايشك دكتور، بالله حد نسألك، أنا عندي بريسك من شهرين لساني عندي جتني الكحة، معناها كحة شايحة معناها نوعا ما، ومعناها الكحة دي كانت تجيني في النهار شوي وبعدين ولت صغيرة تجيني كان في الليل. أنا نخدم في بيروتيك اللي هنا، معناها مكان حتى الدخان مانع أصلا، معناها معناها تأثر بالدخان الواحد. لكن ولت تجيني في فترة من الليل، معناها أنا نروح مثلا 9 على 10 أنا نجينا نتكا نرقد طول يجيني كريز نتاع كحة. خممت قلت لعلي في عوارض تاع كورونا ما عرفتش الحل. ديرنيير رومون معناها اسبوعين لسيلي جاني ضبط نفس بالليل، انا راقد وحداش نفس طول فقط البرد، معناها بديت نشهد نقولوا نحن الواحد معناها فهمت. ما عرفتش العوارض نتاع الحدث النفس هذا، وحتى ضبطه في 6 ساعات تجيني شوي. مشيت حتى للطبيب انا اعطاني شويه تريسموت شويه وكهو، معناها قال لي ما عندك حتى لا. وحاليا قاعد الكحه قاعده ساعات تجيني، معناها ما حبستش، معناها قاعد في متواتر. جوست انت النفس هذه اللي تقطع ملي ولات عندك الكحه ولا انت من قبل اللي تقطع عليك النفس؟ لا صارت لي اول مره معناها الحكايه تاع عسلامة سي محمد. ان فيت الكحه انت الاصل هي الكحه. في بعض الاحيان الكحه هذه في اكثر الاحيان ما عندهاش دخل في لابني دو سومي اللي نحكيو فيها اليوم، وتنجم تكون الكحه هذه الاوريجين نتاعها
برشا حوايج، منهم الحساسيه في الصدر، منهم معناها الدخان، منهم اما في بعض الاحيان زاد تعطي الغفلو اللي نسميه احنا هكا الجاير اللي يطلع في المعده، معناها فم المعده محلول. كانك حاضر دكتور، كانك حاضر. ايوه باش يجاوبك سي محمد. اي يجم هكا فما بعض الحموضه تطلع في الليل، وخاصه في الليل كما قلت سيادتك، كان في الليل تجيك دونك تجم تكون زاده من حموضه وكهو معناها في المعده. هكا الوقت يلزمك تشوف طبيب مباشر نتاعك باش يعطيك الادويه ويثبت اللي فما الحكايه هذيا، ويعطيك الدواء اللازم، معناها حاجه سهله ياسر. وكي تتنحى له الكحه تتنحى بحول الله، لا اوتوماتيكمون تنحى بحول الله. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لبن عروس معنا وفاء. مرحبا بك وفاء. الو عسلامة. مرحبا. عسلامة مرحبا تفضل. عايشك بربي. حبيت نسأل الدكتور، عندي الوالدة الله يرحمها الله يرحمها كان عندها الدم هي، وعندها بالحق اللي تقص عليها النفس من حتى أكثر من دقيقة. وليلة اللي توفيت الله يرحمها لبس عليها، معناها نجم نقول لك لبس عليها. الصباح قلنا نلقاوها في كوما، وكي هزيناها للسبيطار وكل شيء قالوا لها راهو معناها عروق مخها، راهو مخها يعوم في معناها ما فماش حتى امل باش تصير. بقى السبب هو اسكو هذيك القطان نتاع النفس ينجم يعمل معناها الترشيق نتاع العروق هذيك، ولا فما حكايه اخرى واسكو اريديتير الحكايه ولا لا؟ سيرتو عندي خويا يسخر معناها عنده الشخرة اما ما عندوش قطان النفس. عسلامة الله يرحمها الوالدة. المشكلة هو أنه في بعض الأحيان ما هيش حاجة موجودة ياسر، إذا نعرفوا في بعض الأحيان لابني دو سومي هذا توقف نفس في الليل وقت تكون قوية برشا وتتعاود برشا مرات في الليل، معناها تجم تعطي معناها انه يعمل اكسيدون فاسكولير في معناها في المخ، دونك تجم تعطي مي قليله برشا. وهيك علاش احنا نقولوا العباد الكل اللي عندهم ابنيه السومي يفو ميو تريتي، حتى لو كان معناها حاجه خفيفه على الاقل واحد يعرف اللي هي خفيفه ماهيش قويه. فهمت؟ دونك هذه حاجه هامه. حتى للاخ حتى لو كان في بعض الاحيان عندنا فما عباد يجيبونا يجي يقول لك انا بون نشخروا برا، حتى حد ما لاحظ عليا اللي يقف عليا نفس. وقت نعملوا له التسجيل نلقاو عنده بوكو دابني، معناها برشا ابنيه السميه. دونك ما تنجمش تعرف انه واحد ما عندوش ابنيه تقول لا ما عندوش على خاطر العائله واللي مرته او تقول لك لا ما لاحظتش انه يقف عليه نفس. دونك ما نجموا نعرفوا بالكدا كان ما يعمل تسجيل على النوم. باهي يعطيك الصحة دكتور. ان شاء الله هي تنجم تكون اريديتير الحكاية، تنجم تكون اريديتير اي، على خاطر الفورمه نتاع الوجه نتاع الكراجم هي تخي فريكامون اريديتير. فهمت؟ باهي يعطيك الصحة ان شاء الله ربي يحفظه وفاء. نمشيو لجرومبيليا معنا شريفة. مرحبا بك شريفة. مرحبا. عسلامة لاله. مرحبا بك تفضل. عسلامة. تفضل. بالله عندي ولدي يشرب في النوم هكا ما نعرفش يتقص عليه النفس، يبدا يقوم هكا ندفع عليه ويقوم يجري. باهي قداش عمره ولدك شريفة؟ عمره 15. 15. باهي 12 تفضل شريفة. عسلامة مدام شريفة. عسلامة خويا. تجيه في الليل ولا في النهار الحكاية؟ يكون قاعد في الليل بارك، في الليل راقد، في الليل كي يبدا راقد في الليل ويقوم هكا يشهق ويبدا يجري هكا يفرفت ما ينجمش يتنفس. هكا هو نحكيو عليه. ممكن عنده ابنيه السومي، دونك يلزم يشوف الطبيب المباشر نتاعو باش يجم ينصحوا ويعملوا اللازم. هو زايد في الصحة شوية شريفة ولا لا؟ لا ضعيف لا. باهي فاوبليغاتوارمون الانسان يكون سمين. كنت خمكت على ليزادوليسون توا حتى نسبة السمنة قاعدة تزيد عندهم. قاعدة تزيد نعم. المدة هذه المدة الأخرانية. باهي إن شاء الله باللطف عليها شريفة. معنا سي المنصف. مرحبا بك سي المنصف. مرحبا. عسلامة هاجر. تفضل سيدي. مرحبا. عسلامة دكتور. مرحبا سيدي. وبيك عايشك بربي. أنا عندي 17 سنة اللي نحيد دخان. نحيد دخان. نعم وعمري 65 سنة. صافي 10 سنين التالي معناتها جاتني شرقة شفت فيها الموت. لطف عليك. معناتها يتقصر نفس جمرة فهمتني؟ لطف عليك. وعملت المحاولة اللي حكيتوا عليهم الكل معناتها حتى على الدقة زايدة هذايا جو فوا سي معناتها بتاتر من الانيمي. ومشيت قص نفس نلقى 100% في ريانا. ومشيت عملت مكانه هذايا عند طبيبه ركبت لك الاباري نفس نورمال. لابنيت هذايا مش موجود. ولكن ديما عندي التحنيحه كي نشرب البرد ما عادش التحنيحه سي هيريديتير
ولا نشرب برشا قهوه، خاطر نشرب برشا قهوه دخان ما كيفش. اما كي ساعات كي تجيني شرقه راني نموت تحتها نخرج. واحد راسها السوبريزه نجم نعملوا لي وقتها اللي بجنبي معناتها مرتي ولا اولادي، شو نجم نعمل؟ عمل سيمونس هي احنا الشرقه هذه تنجم تكون في بعض الاحيان زاده انه ما فماش ابناء، ما تنجم تكون غفلو من المعده، معناها المعده تكون عنده الانسان لوبليتي ما عنديش حاجه بس ماركابل كل شيء. شوف خليه يجاوبك سي منصف، خليه يجاوبك، خليه يفسر لك الدكتور. في بعض الاحيان سي منصف ماهيش معناها حاجه موجوده برشا، اما في بعض الاحيان يجم الانسان يكون ما عنده حتى وجيعه في كرشه وما عندوش مثلا غفلو، ما عندوش هكا الجاي اللي طالع وما عندوش مشكله، ولكن في الليل وقت هو راقد فما كيلكو جوت نتاع معناها من الجاير يطلع ما غير من انسان يشعر به ويتعدى له في معناها في التراشي وين التنفس ويقوم مفجوع على خاطر الحكايه هذه. سا بو اتر سا اوسي، فهمت؟ معناها هذه الحكايه يلزم واحد يثبتها مع الطبيب نتاعو. ثاني حاجه يلزم واحد يثبت لابني دو سومي في بعض الاحيان ما نلقاوهاش المره الاولى، دونك يفو بيتيتر تعود ان اوتر تسجيل اخر avec un appareil plus compliqué باش تعرف اللي فما ابني ولا. معناها سي با توجور لو كا اللي 100% الاباري الصغير هذاك اللي يهزوا معاه في الدار. ساعات يلزمك في المستشفى تعمل التسجيل، واللي في المصحه تبات ليله باش تعملوا لك تسجيل كامل نتاع النوم. باهي يعطيك الصحة دكتور، الله يخليك. معنا نجوى من صفاقس، مرحبا بك نجوى. الو كمان. عسلامة، مرحبا تفضل. عايشك. بالله انا عندي ولدي عمره 8 سنين، هو ولدي بالفونت لابيال معناتها فهمت. هو شنو سامحني؟ هو ولد بالفونت، عنده في الفونت في فمه فونت لابيال. وي مرحبا. فهمت. عامل 3 اوبيراسيون تو فهمت. اما في الليل ساعات هو ازماتيك فهمتني، ساعات يفكر عليه الهواء على الاخر يقوم هكا يفرفط ريت فهمت. ريت عندي توا جديده يعني عندي برحة الاولى والبيرة راهو بالحق خفت عليه على الاخر. ما فهمتش اسك معناتها هذيك من خاطر من الفونت معناتها ولا من العمليه ما فهمتش فهمت. وين يتبدل الطقس وراهو يمرض بيه. معناتها هو نستعمل له في التشفيشات نتاعو، ساعات نستعمل له عندي لابارين نتاع التبخير في الدار، نعمل له تبخير وكل شيء فهمت. اما هو عنده خشمه في الفونت عنده معناتها شيره معناتها عملوا معناتها في التجميل ركبوا له هما هيك الشيره قاعده هابطه شويه فهمت. هيك ديما معناتها هيك الشيره هذيك ديما مطينه فهمت. معناتها نعمل فيزيو نعمل بالبخه نعمل معناتها ديما مطيده. وين هكا يمرض شويه يبدا يتقطع عليه نفس في الليل هكا يرقد شويه ويقوم مفزوع يقوم فهمت. معناتها مش مرتاح جمله. انت وليت مخوفتني الحكايه ما نعرفش معناتها. لطف عليك. حبيت نقول للدكتور. عايشك. مرحبا مدام نجوى. عايشك عسلامة دكتور. اهلا وسهلا. الفونت لابيال هو وقت الانسان ساعات تولد سي اون مالفورماسيون في سا بو معناها الشفه نتاعو تكون مش شفه بركيه مع حوايج اخرين تكون محلوله دوب يتولد. معناها نشوفوه معروفه ياسر هذه، والدواء نتاعها يسهل يعملوا عمليه تتسكر. اما المشكله انه في بعض الاحيان هي سي اون مالفورماسيون وفما دي مالفورماسيون تحتها. دونك ممكن تعمل لابني دو سومي، الفافوريز لابني دو سومي. دونك ممكن هي تعطي لابني دو سومي لا فونت حتى لو كان الدوات داكور. هيك علاش يلزم ابسوليومون خاطر كيما قالت عنده بعض الاعراض يفيق مخنوق الوليد مسيكن. دونك هو ازماتيك اون بلوس، لازم عنده حتى دخل فيها. لازم داويه مليح عند الطبيب نتاعو ويكون لازم نتاعو بيان اكيليبري. الحاجه لابني دو سومي حاجه اخرى ما عندها حتى دخل مع اللازم. يلزمها تشوف طبيب باش يعطيها دابور يعمل التشخيص وثم يعطي الدواء اللازم. ما في حتى شيء مش مشكله ان شاء الله. بس يعطيك الصحه دكتور الله يخليك. جوست احنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل الاربعه نتاع العشيه. تنجموا تكلمونا على 31 380 الف. موضوعنا اليوم هو انقطاع التنفس اثناء النوم. محاضر بحدنا الدكتور محمد تركي، طبيب مختص في الامراض الصدريه والحساسيه واخصائي في النوم. اذا كان عندكم اسئله في الموضوع ده مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 الف.
by رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى كاش للأربعة متاع العشية. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو انقطاع التنفس أثناء النوم. نمشيو الرويد معنا شكري. مرحبا بك شكري. عاصمة مرحبا. مرحبا سيدي تفضل. بلا اختي انا تجيني الخنقة هذه دون لا جورني مش ديما و دو طون طون في الليل. باهي. وفي الصباح كي تجيك كيفاش تجي مربوطة بكحة مربوطة بحاجة؟ لا مش مربوطة بحاجة شيء. وحدك هيك تكون قاعد بعدين تشرق وحدك. تجيك الغصة هكا. باهي. عسلامة سي شكري. عسلامة دكتور. ان فيت سيدي اللي في النهار ما عنده حتى دخل في لابنية السومي. وقت الانسان يتخنق في النهار حاجة أخرى. اللي بالستريس هذيك. اي اللي الستريس تنجم تكون لي دابور قبل ما نقولوا ستريس لازم نشوفوا فماشي مشكلة في الرواري يفو فيريفي ساعة معناها مع الطبيب المباشر نتاعك فيريفي بلكشي لي ساعات الدخان ساعات الأمراض أخرى دونك جو بو با فو دير اكزاكتومون واحد. بار كونتر في الليل وقت الانسان راقد ويفيق مخنوق تنجم تكون ابني دو سومي كيما تنجم مش ابني دو سومي معناها تابعه للحكايه اللي بالحكايه الاخرى. صحيح اكزاكتومون دونك هيك علاش دابور الدواء الحكايه الاخرى قبل. اي خاطر انا شفت مع الميدسان نتاعي قال لي على الستريس اللي قاعد تخدم به. ممكن لي زون دكتور هكاكا ولا شوفها معاه بدل الطبيب نتاعك قال لك هو تبعك وشافك دونك نورمال هو الدكتور ولا شافك لا تبعك لا عنده الدوسيي نتاعك دونك مادام الطبيب شافك وقال لك هكاك دونك المعلومه اللي عطاها لك نورمالمون الطبيب نتاعك هي صحيحه. جوست سؤال دكتور قبل ما نتعداو الهاديه اسكو الصغار اللي يعانيوا المشكله ذي نتاع لابنية سومي اسكو نجموا نلاحظوا عليهم مشكله نتاع انتباه ومشكله نتاع سلوك في وسط القرايه نتاعهم ولا لا؟ صحيح يعطيك الصحة. فات فما مشكلة نتاع انتباه حاجة هامة في حتى في القراية تنقص ساعات. أنا يجوني عباد يقول لك ولدي كان يقرأ لاباس عليه بون يشخر من طون زون طون وتوا عنده عامين طاح في القراية ما عادش ينتبه ولا ساعة يجيه النوم في القسم المعلم كلمنا فهمت. دونك ساعات الانتباه في القسم هو اللي يخلي العباد يخموا في لابنية السومي. دونك سادون واحد ساعات الانسان يضعف ساعات يسمن برشا حكايات في حكايه لابنية السومي افيك لونفون. دونك هيك علاش اقل حاجه موديفيكاسيون في حياته الصغير يلزمنا واذا كان يكون يشخر يلزمنا نخموا في لابنية السومي. باهي سؤال واحد اخر جوست اسكو النساء الحوامل دكتور اذا كان يصير لهم مشكله نتاع لابنية السومي هذا واحنا قلنا اللي هي كي تصير برشا يصير نقص نتاع اكسجين اسكو ينجم يصير مشاكل في النمو للبيبي نتاعها بسبب لابنية السومي والا لا؟ ينجم يكون مشاكل افيك معناها ايبوتروفي و بريماتوريتي. هيك علاش احنا ديما نقولوا هي وقت هي المراه الحامل ديما في الحمل في اخر الشهور الاخرانيين يولي الانف مسدود شويه دونك فما شويه شخير معناها سي كلاسيك. اما اذا كان يلاحظوا اوتور ديل العباد اللي يلقاو انها يتقص عليها نفس في الليل يلزم تشوف الطبيب نتاعها باش يرشدها خاطر ما يلزمش تقعد بالابنية السومي. باهي يعطيك الصحة دكتور. نمشيو للعمران الأعلى معنا هادية. مرحبا بك هادية. عسلامة لله. عسلامة دكتور. عسلامة دكتور. تفضل. بنتي أنا تجيني الشرخة هذيك حتى في النهار حتى في النهار ساعات نقعد دقيقة كاملة ولا دقيقة ونص وأنا ما فهمش نفس جملة لين نسخن لين نعرق لين هنا باش ندوخ ساي نقول ساي باش نموت ديما تجيني. مشيت للطبيب عطاني مرة حرام باش نتوسع في المسامات نتاع انا باقي تجيني وباقي نبدا عارف وليت نمشي في النهار نبدا خايفة حتى نبدا مع حد نبدا في الخدمة نبدا حاجة تجيني شرخة لدرجة انا ما عادش نجم نتنفس جم لا ولي نشهق اكاو ما نجمش ندخل النفس كي نجم نخرج اكاو لين احيانا نقول ساي وما لقيتش حل حتى مشيت للطبيب وما قاليش شنو اللي عندي بالضبط. فيت عسلامة مدام. فيت الشرخة نتاع النهار كما قلنا توا مع أخ زادة كان في التليفون الشرخة نتاع النهار ما عندها حتى دخل في الشرخة نتاع الليل في أكثر الأحيان. دونك شنو نعملوا احنا يلزمنا نعملوا لو دياغنوستيك نتاع الشرخة نتاع النهار نثبتوا مع الطبيب. يلزم ابسوليومون الطبيب نتاعك كان ما تحسنش ترجع له باش يزيد في ليزانفستيغاسيون يثبت بالكدا اللي الشرخة هكية ما عندهاش دخل. ومن بعد اذا كان دويت الشرقه نتاع النهار هيك الوقت ممكن كانت مازالت في الليل هيك الوقت نجم نقولوا فما بروبابلمون ابنية السومي ويفو هيك الوقت يكمل لي اكسبلوراسيون اللازمين. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لنابل معنا محمد. مرحبا بك محمد.
عسلامة أختي، مرحبا بك ومرحبا بالدكتور. مرحبا تفضل. بربي أنا دكتور دياغنوستيكي عندي أبنية سومي وجيتيليز ديجا سيباب من غير ما نسميو الدواء. لا الماكينة أي فهمتك قلت سميتها فهمتك. لهنا ساعات كي نبدا مثلا مسكوم ولا حاجه دونك يلزم نقوي في البريسيون وكل شيء. حبيت نعرف اسكو سي معناتها كونسي انه واحد يولي يستعمل لاباب اللي هي الماكينه الاوتوماتيك ولا جو غارد السيباب tout en sachant que معناتها اني معناتها جو مانيبيل البروغرام نتاعها معناتها نجم نطلع ونقص في البريسيون نتاعها سون بروبليم. تري بيان، شكرا سيدي. اول حاجه نحب ننصحها لسيادتك انه ما تقويش وتنقص وحدك فريكامون، سا سي با لا بون شوز، على خاطر يجم يكون معناها طلع ولا تهبط، سا بو انتريني كيلكو موديفيكاسيون، سوا لي زابني يزيدوا، سوا اون بريسيون امبورطونت على الصدر افيك كان واحد عنده دي تروبل دو كور. دونك من المستحسن سيادتك انه نو با ترو مانيبيولي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لاباب كما قلت انت واللي السيباب سي ان بو لا ميم شوز. العباد اللي كي نتوليغ با بوكو السيباب نعطيوهم لاباب اون جينيرال، مي انا ننصحك تشد واحده منهم وتقعد بها معناها اي نو با ترو شونجي لي بارامتر سوف تحت مشاوره نتاع الطبيب نتاع المباشر نتاعك. باهي يعطيك الصحه. نشرب لطفي عليك سي محمد. معنا مدام شطورو من صفاقس. مرحبا بك مدام. الو عسلامة. عسلامة لاله مرحبا تفضل. عسلامة دكتور. اهلا وسهلا. بربي يسامحني انا ديجا جي في الدياغنوستيك توا يا 10 ans de ça وطلع وعملت لابنية سومي وجو سوي ايبر توندو. بقينا لاباري هذيك عطاوني هذيك لاباري اللي نرقد بها وقعدت فتره استعملها مي الي ديفيسيل ا سوبورتي سا يفو دير. وكمل انا جيتي اوبيري على ساقيه دونك جي با بيو لا سوبورتي انكور بلوس خاطر لازمني نتحرك ونقوم وكل. والمده هذه تاليه الكل قاعدين افيك اون تونسيون كي ني با بيان ايكيليبري. والمده هذه تاليه الكل رجعوا لي هيك الخضات وهيك الباتمون اللي زايده في الليل وكي نقوم في الليل نقوم ديما كي المخنوقه ونسومي تري بيرتوربي. دونك حبيت نعرف اسكو جو دوا فير من الاول التسجيل الكل نعاود معناها التسجيل من اول جديد واسكو يا دوتر مويان بالنسبه لابنيت سومي دوتر خلف هذيك لاباري هذيك اللي نرقدوا بها. شكرا. صحيح، هو اول حاجه لازم ننصحك بها هو انه يلزم واحد يستعمل لا ماشين، خاطر انت عندك تونسيون والتونسيون ماهيش مريقله، وعندك في الليل عندك ضخات معناها ضربات القلب قواو. دونك فريمون يلزم الانسان يلزمك سيادتك تستعملها. نصيحه ليك انك تشوف الطبيب المباشر نتاعك اللي اعطاك الماكينه باش تشوف معاه كيفاش يعمل لك الريغلاج نتاع لا ماشين يلزمها تكون ريغلي بالكدا. هذه اول حاجه معناها سي تري معناها كل انسان وعنده ريغلاج دو ماشين، معناها لي بارامتر اللي في الماشين يتبدلوا من مريض الى اخر. هذه وحتى احنا في بعض الاحيان نقعدوا حتى شهر باش نوصلوا نلقاو لا ميور بريسيون للمريض الفلان والفلانه، فهمت؟ دونك الطبيب هو اللي يجم، الطبيب المباشر الاخصائي في الامور هذه يجم ديريكتومون يعطيك بالضبط كيفاش معناها حتى الماكينه تولي معناها تولي تنجم تستحملها بالكدا. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هو انه il faut pas trop changer كما قلنا الساعه الاخ لي بريسيون الى اخره. دونك يلزم تستعمل ماكينه وما تكش مجبوره باش تعاود تسجيل اخر، لا يلزم الطبيب المباشر نتاعك الاخصائي في الامور هذه يلزمه هو اللي مسؤول باش يريقل لك لا ماشين كوم يلفو. والاخر سؤال هو الحاجه هامه كما قلتها انت، فما بعض حوايج اخرين كان معناها سيباب الماسك ما يمشيش منيح، فما بعض كما قلنا ساعة نوع من معناها كيما تاكم في الفم معناها اون اورتيز في الفم، اورتيز دافونسي مونديبولار باش المونديبول هذه معناها تجبد لقدام شويه باش ما يتيحش اللسان التالي. اي سا نو بيرمي انه باش الانسان يتحسن، ما تمشيش 100% ديما، مي خاطر لاباري هي خير، خاطر 100% تعطيك نتيجه باهيه، اما تنجم تحسنك برشا. باهي يعطيك الصحه دكتور. نمشيو لصفاقس مره اخرى. معنا مدام دريس. مرحبا بك مدام.
اي زين فضلك زاده هذيك هو حاطين عليه عمليه على القلب المفتوح، كيف ما يجي يرقد فيها رسمي ما جبش يصلح الاكسجين نتاعو، ما جبناش نعملوا له العمليه نتاعو هذه هكايا. هو عنده مشكله نتاع انقطاع نفس في النوم. اي وباش يعمل عمليه على القلب المفتوح ولا عملها ديجا؟ لا ما عملهاش، هو ما جمش يعملوا له مبدلين ما حبوش يبنجوا حيت ما جمش يرقد بها، ما جمش يرقد بها بالطمطيط، ما جمش يرقد بها. لكن الوقت لازم يدخل الحق. اي عندك الحق، فما برشا عباد عندهم زاد امراض القلب صعيب باش يجم يستحملها بشويه بشويه. دونك يلزم تبدا بالبريسيون خفيفه، تشوف افيك فوتر ميدسان يبدا له بشويه اكونترولي معناها يوم بعد يوم حتى يقالوا لا بون بريسيون باش ينجم يستعملها. خاطر كان ما يستعملهاش ما نظنش كان الطبيب المبنج ينجم يعمل له العمليه. دونك يلزم يركحوا كما نقولوا احنا سور لو بلان ريسبيراتوار بالكدا، سور لو بلان النفس نتاعو باش ما يعملوش معناها دي كومبليكاسيون في وسط العمليه. دونك الانسان يسيس روحه ويشوف مع الطبيب المباشر نتاعو حتى يلقى لا بون بريسيون لي بارامتر نيسيسير باش يولي يستحملها وان شاء الله لاباس. باهي انا ديجا جيت نسالك اسكو العباد اللي يعني تعرضوا للجراحه ويستحقوا تخدير اسكو ينجموا يتقلقوا اذا كان عندهم يتقلقوا؟ احنا يبعثوا لنا برشا توا اطباء التخدير ساعات وقت ما فما الكونسلتاسيون بري انستيزي معناها العياده ما قبل العمليه ولا التخدير، ما قبل التخدير معروفه ياسر هذه توا كل انسان يعملها باش يعمل عمليه يعملها هذه عند الطبيب. والطبيب المخدر كان يلقى سسبيسيون دابني دو سومي كما قلنا معناها خاطر يعرفها بالكدا الحكايه هو زاد هيك الوقت يقول له لا ما نعملوا حتى شيء حتى نعملوا تشخيص فماشي ابني دو سومي. اذا كانها سيفير هيك الوقت يلزموا نستعملوا سيباب ولا ماسك ولا حاجه يلزمنا نداويوها قبل ما نعملوا التخدير. دونك هذه حاجه هامه. جوست في ساعه دكتور سؤال اخير، اسكو العباد اللي عندهم ياخذوا في مضادات الاكتئاب ولا اي ادويه للاسترخاء اسكو نجم يتسبب لهم في مشاكل اكبر في الابناء والا لا؟ صحيح برشا عباد حابين نقولوها مش المشاكل هذو برك في حتى اي دوايات اللي يرقدوا اي دواء يرقد حتى نتاع كحه يجم اغراف لا سيتوياسيون ويلزم يعطي معناها والدويات نتاع النوغو والبسيكاتري وكل شيء هاكم كلهم يلزم الانسان يثبتهم ومش ياخذ دواء وحده. يلزم ديما يقول لك ما عنديش عندي ارق باش ناخذ دواء، لا ما تاخذش دواء وحدك كما شوف الطبيب نتاعك خاطر في بعض الاحيان دواء ارق يجم يقلق. عايشك دكتور الله يخليك يعطيك الصحه. كان بحذنا دكتور محمد تركي طبيب مختص في الامراض الصدريه والحساسيه واخصائي في النوم. ميرسي محمد في الاعداد، ميرسي الامين في الاخراج، ميرسي زملائنا في اي اف ام تي في. كانت معكم هجر حناشي، باي باي في الامان. الو اي اف ام